5 دقايق. خلاص عشان نروح على الشاطئ. شوف مكتوب الاستقبال. استقبال فندق همم للوحدات السكنية المفروشة، وهذا المطل. وهذا جزء بسيط من شاطئ أملج. ما شاء الله تبارك الله. طبعا عندكم جلسات مثل هذه على طول للشاطئ، وجلسات كثيرة ما شاء الله تبارك الله. راح نشوف الشاطئ كيف ولون الشاطئ ما شاء الله تبارك الله. بسم الله. هذه المنطقة ما شاء الله كلها بهذه الأشجار أو النخيل ما شاء الله تبارك الله. وهذا الشاطئ الجميل ما شاء الله تبارك الله. اللون يفتح النفس ما شاء الله تبارك الله، يفتح نفسك للسباحة على طول ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. هذا الشاطئ الجميل. الجلسات امتداد على الشاطئ، في كل تقريبا 10-15 متر تلاقي جلسة، 10-15 متر تلاقي جلسة، والجلسات جدا نظيفة ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. وهذا نموذج من جلسات اللي على الشاطئ ما شاء الله تبارك الله، نظيفة ومظللة ما شاء الله تبارك الله. وهذا مطل الجلسة ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، جدا جميلة. وهذا ما شاء الله جانب آخر من شاطئ أملج، في بعض المظلات كذا للجلوس ما شاء الله تبارك الله. وهذا تقريبا زي الممشى كذا ما شاء الله على امتداد الشاطئ. يعني هذا الجزء شكل، والجزء اللي قبله كان شكل ثاني ما شاء الله تبارك الله. وهذا الشاطئ ما شاء الله.
البحر ما شاء الله تبارك الله. راح ناخذ لنا واحد فيهم ان شاء الله، ورحلة بحرية جميلة ان شاء الله راح ناخذكم اياها ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله سبحان الله. شوفوا لون المويه كيف، موية البحر. لا اله الا الله. وهذه منطقة السباحة، بإذن الله راح نجرب السباحة فيها إن شاء الله. يلا وهذا غروب شمس مملج. سبحان الله. شوف